بكم أصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إيكوجيستيون أورينتاسيون. هذا الفيديو إن شاء الله غادي يكون هو آخر فيديو في هذه السلسلة ديال فاكتوراسيون. غادي نهضرو فيه على فاكتور أفواغ، وغادي نشوفو جميع الحالات المهمة اللي كتكون فاكتور أفواغ. إذا نبداو على بركة الله بواحد لا ديفينيسيون ديال فاكتور أفواغ. La facture avoir a pour rôle de constater la diminution du droit de créance de l'émetteur de la facture initiale. يعني الفاكتور افوار الهدف ديالها هو تنقص من الاعباء ديال ليميتور لا فاكتور انيسيال، يعني المونطون بحال داكشي اللي غادي نخلصو في الفاكتور انيسيال. فاكتور افوار كتجي كتنقص منه شويه. هذا الهدف الاول. الهدف الثاني ديمينيي لي ديت دي كليون انفير سون فورنيسور، كتنقص لي ديت على لي كليون، يعني الهدف منها هي تنقص المونطون ديال الفاكتور انيسيال. هذا خصنا نعقلو عليه. La comptabilisation de la facture doit, en règle générale, le total TTC de l'avoir est inscrit au crédit du compte 3421, client chez le fournisseur émetteur de la facture doit initiale. Inscrit au débit du compte 4411 fournisseur. يعني إذا كيفاش كنكونطابيليزيو الفاكتور دوا، إذا كانت فاكتور دوا ديال كليون كنديرو لو كونت كريدي دو كونت كليون شي الفورنيسور. عفوا إذا كانت ديال فورنيسور، إذا كانت فاكتور دوا ديال فورنيسور كنكونطابيليزيوها بكونت كريدي دو كونت كليون شي الفورنيسور هو 3421. إذا كانت ديال فورنيسور ديال كليون كنكونطابيليزيوها بلو كونت 4411 fournisseur. Les cas de facture avoir. Plusieurs cas possibles ديال الفاكتور avoir. علاش كنديرو هاد الفاكتور avoir؟ كنديروها بزاف ديال الاسباب، غناخدو منهم حنايا الاسباب الرئيسيه. السبب الاول l'avoir annule la facture droit initial. كنديروها باش نانيليو لا فاكتور دوا. الفاكتور الاولى اللي كانت عندنا كنديروها فاكتور avoir باش نانيليو هذيك الفاكتور الاولى. الحالات اللي كنديروها باش نانيليو لا فاكتور انيسيال امتى؟ ملي كيكون عندنا روتور دو مارشانديز دو لا بار دو كليون انساتيسفاي دو لا ليفريزون. يعني ملي كيكون عندنا روتور دو مارشانديز، ملي شي كليون شرا لنا واحد السلعه وصيفطناها عليه، ولكن يعني ليفريناها لواحد المده معينه وهو ما توصلش بها، يعني طرا واحد الغطاء د ليفريزون وبقات مثلا صيفطنا ليه لابوست، بقات في لابوست محطوطه حتى رجعت لينا. هاد الحاله كنديرو فيها فاكتور دوا، لان حنا صيفطنا فاكتور للكليون ولكن ما توصلش بها، وبالتالي رجعت لينا. خصنا نديرو فاكتور افوار. فاكتور افوار. الحاله الثانيه روتور دامبالاج كونسيني، صيفطنا شي حاجه الكليون خاد منا شي حاجه ورجع لنا شي حاجه اخرى. ساعات حتى هو كيتسمى روتور دامبالاج كونسيني، حتى هو كنديرو ليه فاكتور افوار. السبب الثاني l'avoir accorde un avantage supplémentaire. السبب الثاني هو اننا كنديروها اذا كان عندنا فيها شي افونتاج. بحال هاد الافونتاج octroi d'une réduction commerciale a posteriori. مثلا الا كنا غنديرو فاكتور افوار كنا غنستافدو من واحد لا ريدكسيون، كندير فاكتور افوار. الثانيه octroi d'un escompte pour paiement anticipé، يعني باش نستافدو من واحد ليسكونت. يعني فاكتور دوا كنديروها باش نستافدو من ليسكونت وباش نستافدو من لي ريدكسيون كوميرسيال، وكنديروها كذلك الا كان عندنا شي روتور د مارشانديز ولا روتور دامبالاج. هادو هما الحالات ديال فاكتور افوار. نشوفو دي كا باش نفهمو كل هاد لي كا اللي شفناهم. هاد لي كا ديال روتور د مارشانديز، روتور دامبالاج، ريدكسيون كوميرسيال، غادي نشوفهم في لي كا بارتيكولير باش نفهمو اكثر كيفاش كتتم هاد العمليه وكيفاش كتتم هاد الفاكتور افوار. لو كا الاول روتور د مارشانديز، اكزامبل مثلا روتور دو 1000
درهم اور تاكس دو مارشانديز. مثلا بعنا لواحد الكليون واحد المارشانديز ورجع لينا 1000 درهم، 1000 درهم ديال المارشانديز رجع لنا بغيهاش. نورمالمون الا بعنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو كليون في الديبي ب1000 درهم، وغادي نديرو عليه التيفيا فاكتوري، غادي نديرو عليه فوند مارشانديز في الكريدي ب1000 درهم، والتيفيا فاكتوري هي 1000 درهم فوا 20%، 200 درهم في الكريدي تاعي نورمالمون مثل الفورنيسور. ولكن هنا بما انها غوتو كنديرو العكس ديال الفاكتور ديال ليكريتير الطبيعيه اللي خصنا نديرو. في ليكريتير الطبيعيه اللي خصنا نديرو كنديرو ملي يكون عندنا فوند مارشانديز كندير فوند مارشانديز ديال في الكريدي، تيفيا ديال في الكريدي وكليون ديال. هنا فاكتور افوار كنديرو العكس، كنطلعو لي زيليمون ديال الكريدي كيوليو هما اللي في الديبي، ولي زيليمون ديال الديبي كيحطو في الكريدي. هنا طلعنا فوند مارشانديز والتيفيا فاكتوري درناهم هما اللي في الديبي، وكليون درناها في الكريدي، لي مونطون كيبقاو هما. نفس الشيء بالنسبه للكليون. بالنسبه للكليون نورمالمون ملي كنشريو شي حاجه لو كليون اشنو كيدير في لا فاكتور ديالو؟ نورمالمون كيدير اشات مارشانديز في الديبي مع التيفيا ريكوبيرابل، والفورنيسور كيديرو في الكريدي نورمالمون. ولكن ملي كتكون عندنا فاكتور افوار كنديرو العكس، كنديرو الفورنيسور هو اللي في الديبي واشات مارشانديز والتيفيا ريكوبيرابل هما اللي في الكريدي. هادي بالنسبه للغوتور دو مارشانديز. بالنسبه للكا الثاني افونتاج سيبليمونتير. شنو هو l'Avantage supplémentaire? L'avantage supplémentaire accordé au client se comptabilise en fonction de sa nature. هاد l'avantage كيتكونطابليزا كيف ما هو لا ناتور ديالو. إلا كان عندنا ريدكسيون كوميرسيال كنديرو في الديبي لو كونت 7129 هو ديال لي 3 زير accordé chez le fournisseur. بالنسبة للكليون كنديرو لي 3 زير obtenu. بالنسبة لي ريدكسيون فينانسيير كنديرو لو كونت في الديبي ليسكونت اوبتوني بالنسبة لو كليون و ليسكونت اكوردي بالنسبة للفورنيسور. هادو هما باش كنكونطابيليزيو فاكتور افوار ملي يكون عندنا افونتاج سيبليمونتير. 3 زير اذا كانت عندنا ريدكسيون كوميرسيال كنديرو، حيت الا شفنا هنا شنو افونتاج سيبليمونتير كيف ما شفنا هنا قبل. افونتاج سيبليمونتير شنو هما؟ هادو إما كنستافدو من ريدكسيون كوميرسيال وإما كنستافدو من ليسكونت. إلا كنا غنستافدو من ريدكسيون كوميرسيال كنديرو إما لي 3 زير أكوردي إلا كنا غنديرو إكريتير فورنيسور، ولا كنديرو لي 3 زير أوبتوني إلا كنا غنديرو إكريتير كليون. بالنسبة لي ريدكسيون فينانسيير إلا كنا غنديرو إكريتير كليون كنديرو ليسكونت أوبتوني، إكريتير فورنيسور ليسكونت أكوردي. هادشي لي كاين. هذا لو كا ديال لي 3 زير بحال اكزامبل باش نفهموهم. قال لك مسيو احمد a obtenu son fournisseur une remise supplémentaire de 100 درهم. مسيو احمد دار لي الفورنيسور ديالو واحد الغوميز سيبليمونتير ديال 100 درهم. كيفاش غادي نكونطابيليزيوها؟ فورنيسور ديبي 100 درهم مع لي 3 زير اوبتوني لان هذا عندنا كليون 3 زير اوبتوني، و تي في ريكوبيرابل سير شارج في الكريدي. إذا فورنيسور كما غادي نديرو بالديبي ب 100 درهم، و كنديرو لي 3 زير اوبتوني في الكريدي، لي 3 زير اوبتوني مع تي في ريكوبيرابل سير شارج. هاد لي مونطون هادو راهم غالطين، حنا 100 درهم غادي نضربوها في 20%، غادي نحطوها تي في ريكوبيرابل، ولي شارج غنديرو لي 3 زير. لي مونطون هادو راهم غالطين هنايا. بالنسبه للفورنيسور حنا غادي نستافدو غير من ليكريتير ونشوفو ليكريتير كيفاش كاين. بالنسبه لي مونطون راهم غالطين ما غاديش ناخدوهم بعين الاعتبار. قلنا ملي غتكون عندنا لي 3 زير remise supplémentaire بالنسبه للكليون كندير فورنيسور ديبي 3 زير obtenu sur charge sur achat في الكريدي مع تي في ريكوبيرابل sur charge. بالنسبه للفورنيسور كنديرو 3 زير accordé sur vente في الديبي مع ايطا تي في فاكتوري وكليون في الكريدي. آخر كا بقى لينا هو لو كا ديال ليسكونت. L'escompte figurant sur facture d'avoir donne un lieu à sa constatation par nature. هو كان comptabilisé كيف ما هو par nature ديالو. À la correction de la TVA de la facture doit pour le montant de la TVA calculé sur l'escompte, sauf dans le cas d'avoir net de taxes. تم في الحالة ديال l'escompte كنديروه كيف ما هو، كيف ما كان عندنا في فاكتور افوار
فاكتور دوا كنديرو فاكتور افون كنبدلو فيه حتى شي حاجه باغ ناتور. اكزامبل ديال لي سكونت قالك le fournisseur عفوا de مسيو احمد lui accorde un escompte de 100 dirhams pour payer anticipé. دار لي واحد الاسكونت ديال 100 درهم. كنديرو كيف ما هما فين كنديرو دائما شي لو كليون كندير فورنيسور ديالي 120 اسكونت اوبسيونيل 100 التيفيه ديالو 100 كريدي. بالنسبه للفورنيسور كندير اسكونت اكوردي التيفي ريكوبيرابل ديالي او كليون في كريدي. اذا هادشي اللي كاين عندنا بخصوص فاكتور دوا، وبهذا غادي نكونو كملنا هاد السلسله ديال لا فاكتوراسيون. كنا خدمنا فيها الفاكتور دوا، خدمنا فيها لي ريدكسيون كوميرسيال و لي ريدكسيون فينونسيير، وخدمنا لي ماجوراسيون كذلك، وشفنا الفاكتور افوار كيفاش كتكون الحالات ديالها اللي هما لي سكونت لي ريدكسيون فينونسيير و لي ريدكسيون كوميرسيال و لي روتور دو مارشانديز. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه السلسله، نتمنى تكونوا فهمتوا الفاكتوراسيون كيفاش كتكون. اي تساؤل عندكم مرحبا بكم في التعليقات وحسابات ديالنا اللي غتلقاهم اسفل الفيديو. اذا بهذا غنكونوا كملنا هذه السلسله. اذا اعجبكم الفيديو لا تنسوا لايك والاشتراك ودعم القناه وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. شكرا على حسن تتبعكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.